أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم. سبحان الله. الله الله. لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. سبحان الله. کیا بات کیا بات. احسن احسن ما شاء الله. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات سبحان الله. سبحان الله. الله الله. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. کیا بات. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات سبحان الله. کیا بات. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة کیا بات. لا تبديل لكلمات الله. سبحان الله. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله الله. لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء ما شاء الله سبحان الله إنه يعلم الجهر وما يخفى بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها ما شاء الله والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء صدق الله العظيم ما شاء الله وصدق رسوله النبي الكريم